السلام عليكم، شخباركم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده. وصفه جديده وفيديو جديد مع عيوش، تسمعوا القرمشه اللي غنوجد انا وياكم هاد السفنجه اللي كيجي مقرمش ومهوي من الداخل بواحد الطريقه اللي هي سهله لجميع المبتدئين، وكذلك الناس اللي عايشين في الغربه كيتشهاو انهم يوجدوا هاد السفنج هذا وما كيعرفوش يوجدوه. اليوم ان شاء الله غنوجدوه بواحد الطريقه اللي هي سهله، ما غتحتاج منا لا دليك لا خلاط. ان شاء الله نقولوا بسم الله وندوزو نشوفوا مع بعضياتنا المقادير. غنحتاجو ان شاء الله ملعقه صغيره ديال الخميره الفوريه، لان حنا دابا باقيين في الصيف. الا كان البرد غديروا ملعقه كبيره. بنفس الكاس اللي غنعبر به الماء غنعبر به الدقيق، اي كاس عندكم غتعبروا به الماء هو نفسه غتعبروا به الدقيق. غنحتاج 2 كيسان ديال العنبه ولا اي كاس عندكم ديال الماء الدافئ. غنضيف عليه نص ملعقه صغيره ديال السكر الابيض. ما ديروش السكر بزاف، لان ملي غتكونوا كتقليو في السفنج غادي يتحمر معكم دغيا وما غاديش يطيب من الداخل. من الاحسن ضيفوا غير قليل من السكر. نخلط هاد المكونات مزيان حتى تندمج ليا ديك الخميره مع السكر والماء ويذوب السكر. من بعد غنضيف 2 كيسان ديال الدقيق. الكاس اللي عبرت به الماء هو اللي عابره به الدقيق، انا كنعاود ناكد عليها. هنا عندي 2 كيسان ديال الدقيق الابيض اللي هو مغربل من طبيعه الحال. وكنبداو نضربوا الخليط ديالنا بالضراب اليدوي حتى كنحصلوا على واحد الخليط مثل الخليط ديال البغرير. هاد المرحله هذه مهمه بزاف للسفنج ديالنا باش كيجينا مهوي من الداخل. صافي من بعد ما كنحصلوا على واحد الفقاعات صغيره فوق من هاد السطح ديال هاد الخليط كما كتشوفوا معايا. دابا غادا نتوقف من الخلط وغادا نغطيه ونخليه يرتاح واحد المده من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. ما غاداش نخمرو، غنخليه غير يرتاح. ان شاء الله يتبعوا معايا هاد المراحل وغينجح معاكم هاد السفنج 100%، ولو تكونوا اول مره غتجربوه. من بعد ما ارتاح لنا الخليط الاول غندوزو المرحله الثانيه. المرحله الثانيه عندي هنا 2 كيسان ديال الدقيق، نفس الكاس اللي عبرت به الدقيق في المرحله الاولى وعبرت به الماء هو اللي عبرت به الدقيق هذا. غنضيفو هنايا ملعقه صغيره ديال الملح، انا هنا كنعبرها بيديا. غنبداو نضيفو الدقيق ديالنا بشويه بشويه وحنا كنخلطو غير بصباع يدينا، يعني ما نحتاجوش واحد المجهود كبير في هذا السفنج هذا. والبنات اللي ما كيبغيوش يستعملوا يديهم في العجينه يقدروا يستعملوا العجانه، ماشي مشكل، لكن بيديك كتكون احسن. صافي هنايا كنضيف الدقيق ديالي كله وانايا كنخلط. ان شاء الله غنكتب لكم في صندوق الوصف المقادير بالضبط، لان ماشي شي مقادير اللي هي صعيبه. وكنبدا ندرب كما كتشوفوا معايا، كندرب بحال كندير الرغيف المصري. هنا العجينه باقا عندي كتلصق. هنا غادا نضيف 2 معالق كبار ديال الدقيق. والدقيق هنا على حسب الجوده ديالو. كاين الدقيق اللي غادي يشرب معاكم في اول مره، وكاين الدقيق اللي غيبقى جاري بحال اللي عندي انايا. هنا ضفت انايا المقادير بالضبط. 2 كيسان ديال الماء دخلوا ليا 4 الكيسان ديال الدقيق مع 2 معالق كبار ديال الدقيق. كما كتشوفوا كيخصو يوليو فيه واحد الفقاعات من الفوق بحال كنقولوا العجينه كتبدا طرطق. صافي كنستمروا بنفس الطريقه كما كتشوفوا معايا. الطريقه راها ساهله. العجينه ديال هاد السفنج هذا كما كتشوفوا ما شاء الله العجينه كتكون ناجحه. هنا غنخلي العجينه ديالي ترتاح واحد 5 دقائق، ما نخليهاش تخمر، غير ترتاح ليا واحد 5 دقائق وغنرجع لها من بعد. هنا العجينه من بعد ما ارتاحت غنخويها تاني شويه من هذاك البرد اللي تكون فيها، بنفس الطريقه اللي درنا في الاول. نفسها يعني كنضربوها غير بصباعنا. شوفوا ما شاء الله الفقاعات. صافي دابا ان شاء الله تاني غادا نغطيها ونخليها حتى يذوب الحجم ديالها، نحطوها في مكان اللي هو دافئ ونخليوها حتى يذوب الحجم ديالها، يعني حتى تخمر على خاطرها.
من بعد ما تذوبل لينا الحجم ديال العجينه ديالنا او خمرات كما كتشوفوا ما شاء الله. السطح ديال هاد العجينه كيجي كله فقاعات، وهذا كيعني ان العجينه ديالنا ناجحه 100%. ما شاء الله كما كتشوفوا. دابا ان شاء الله غادا نبدا نكون كويرات. ضروري ديروا في يديكم شويه ديال الزيت لان العجينه ديالنا راه كتبقى جاريه، ونبدا نوجد في الكويرات ولا الحجم ديال السفنج ديالنا. كيرجع على حسابكم نتوما، بغيتو كبير بغيتو متوسط ولا بغيتوه صغيور. ضروري تستعنوا بالزيت. كما كتشوفوا هذا هو الحجم اللي درت انا. شوفوا ما شاء الله فقاعات باقين باينين فوق من هاد الكويرات هادو ديال العجينه. ان شاء الله حتى نتوما راه غادي تنجح معكم 100%. هنا غنحتاجو جوج مقلات، مقله فيها شويه ديال الزيت ومقله فيها الزيت يعني كتير. المقله اللي فيها شويه ديال الزيت راه الفيديو واضح معاكم، خاص تكون العافيه ناقصه. والمقله اللي فيها الزيت كتير خاصها يكون العافيه متوسطه، ما تكونش مجهده وما تكونش ناقصه. هنا كنبداو نهزو هذوك الكويرات ونديرو فيهم ثقب الوسط كما كتشوفوا، عيب شويه عليكم لان العجينه شويه جاريه. صافي وكنحطو في ديك المقله اللي فيها الزيت شويه، عير كتشد راسها باش ما تحرقش لكم، ضروري خصها تكون ناقصه وباش ما تخطفش لكم هذيك السفنجه. صافي من بعد ما كتشد راسها كنحولوها المقله اللي فيها الزيت كتير. شوفوا كيف ما كتشوفوا ما شاء الله انا نقصت الضوء باش تشوفوا معايا مزيان. شوفوا ما شاء الله كيفاش كتجي مهويه وكتجي يعني خاويه من الداخل وكيطيب ما كيجيكمش معجن. شوفوا ما شاء الله. صافي ما تخليوش حتى يتحمر لكم بزاف، عي ياخذ هذا اللون هذا الذهبي صافي وحيدوه. شوفوا ما شاء الله الفقاعات احسن كاع من كتشريوه من المحلات. شوفوا ما شاء الله وكيجي مقرمش وكيجي زوين. ان شاء الله راه غتجربوه وردوا عليا في التعاليق كيف جاكم هاد الشفنج. شوفوا ما شاء الله كيجي زوين وكيجي رطاب. كنتمنى انكم تستافدتوا من هاد الفيديو، وإلا عجبكم هاد الفيديو ما تنسونيش في اللايكات والشير بين حبابكم صحابكم، واللي باقي ما شاركش في قناة عيوش ينزل ويشارك ويضغط على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديال عيوش. وما تنسونيش في اللايكات اللايكات اللايكات. وفي الاخير كنقول لكم بالصحة والراحة وبسلامة.